لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله سبحان الله وبحمده وتباركه وعبادته وصفاته ومداد كلماته سبحان الله أستغفر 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 الله المؤمنين والمؤمنات أستغفر الله المؤمنين أستغفر الله المسلمين والمسلمات أستغفر الله المسلمين والمسلمات اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نبيك سيدنا محمد اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك أجمعين الفاتحة.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang terjadi pada